wabarakatuh. Selamat malam saudaraku, semoga selalu dalam lindungan Allah SWT. Malam ini kita baca surah Shad ya. Shad ini juz 23. Jumlahnya 88 ayat Makkiyah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Shad wal Qur'ani dzidzikr balil ladzina kafaru fi 'izzatin wa shiqaq. Kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas wajibu an ja'ahum mundirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kazzab. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب والطير محشورة كل له أواب وسددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزاني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب سجد وجهه للذي خلقه وسق سمعه بحوله وقوته بسم الله الرحمن الرحيم فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وإن للطاغين لشر مآب وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من سكره أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سحريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي استكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال ربي فانظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين صدق الله مولانا العظيم. Ya, surah Shad ini bercerita tentang kisah para nabi ya. Di antaranya kisah Nabi Daud, dan di ayat awal dari 1 sampai 14 itu pernyataan Allah bahwa musuh para nabi itu akan hancur ya. Ya, dari banyak sejarah Islam kita melihat bahwa semua musuh nabi itu adalah hancur karena memang dia tidak mau ikut apa yang diajak oleh para nabi, apa yang disampaikan oleh para nabi, dan mereka ingkar dengan Allah SWT. Jadi kisah Nabi Daud, kisah Nabi Sulaiman, kisah beberapa nabi pilihan ya, selain Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad SAW. Dan tentu kalau
kita lihat secara umum bahwa orang yang beriman, yang mengikut kepada Rasul, kepada Nabi di masa di mana Nabi itu diturunkan, mereka selamat ya dari siksa Allah baik di dunia maupun di akhirat. Dan bagi mereka yang tidak beriman ya menentang para nabi, ya kita tahu semuanya dibinasakan dengan cara Allah SWT. Nah, karena itu beruntunglah bagi kita yang senantiasa taat ya, dalam mengarungi kehidupan kita sehari-hari. Kita tetap melaksanakan ibadah yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ibadah yang kita kerjakan, setidaknya kita merasa ya kehidupan ini memang untuk itu ya. Jadi kalaupun kita mengerjakan berbagai aktivitas yang berhubungan dengan dunia, tentu kita hubungkan dengan perintah Allah SWT. Artinya kita mencari makan, kita mencari kehidupan, itu tidak lain adalah agar kita kuat dan mampu untuk kemudian kita melaksanakan ibadah ya. Hasil dari apa yang kita peroleh, misalnya kita makan, kita berikan kepada keluarga, terkhusus kepada anak dan istri, itu adalah ibadah. Jadi semuanya bernilai di mata Allah SWT. Dan karenanya orang-orang yang senantiasa menghubungkan diri dengan Allah SWT adalah orang-orang yang beruntung dalam kehidupan. Karena memang kalau kita sadari kita ini apa, bisanya apa, kita ini hanya bisa melaksanakan ketentuan semua dari Allah SWT. Sakit misalnya, ya kita tidak tahu, tiba-tiba kita merasa tidak nyaman, tapi kemudian Allah bisa menyembuhkan atas syariat, atas wasilah syariat yang kita kerjakan. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu itu adalah takdir. Yang manakala kita sampai ke situ, memang kehidupan ini tidaklah sulit ya. Kita nyaman-nyaman saja ya. Maka betul kata Allah itu kita mesti pandai bersyukur ya, banyak-banyak bersyukur. Dan kalaupun misalnya kita merasa itu kurang pas ya, kita sabar. Demikian pertemuan kita malam ini, semoga Allah selalu kita. Karena lagi ibadah salat Isya sudah tiba. Semoga Allah selalu bersama kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.